بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أهلا بيكم وشكرا لمتابعتكم. اتكلمنا في الحلقة الأولى عن استخلاف الله للإنسان في الأرض وتكريمه للإنسان وأمره للملائكة كلها بالسجود ليه، كونه خليفة الله في الأرض اللي هيقوم بمهمة أعمار الأرض بالخير. وفي الحلقة الثانية اتكلمنا عن طبيعة تطور الحياة على الأرض من الناحية العلمية وعلم الأحياء الفلكي، وقلنا إن في عدة عوامل لازم تكون موجودة، وإن الموضوع مش عشوائي عشان الحياة تنشأ على الأرض. واتكلمنا على نظرية الأرض النادرة ومبدأ جولدي لوك اللي هو المبدأ الاعتدالي في نشأة الحياة على الأرض، والعوامل القياسية ناقشنا منها بعضها، والنهاردة في الجزء الثاني من تطور الحياة على الأرض هنناقش بقية العوامل دي. استكمالا للعوامل دي هنقول إن العامل الأول في الحلقة دي هو فكرة وجود المياه على الأرض ما ينفعش تكون موجودة إلا في ظل درجة حرارة معينة، بمعنى إن الكوكب لازم يكون في مسافة محددة من النجم اللي بيدور حواليه في فلكه عشان يكون تقدر درجة الحرارة تكون مناسبة بحيث ان المياه ما تتبخرش او تتجمد، بمعنى ان المسافة المناسبة هي المسافة اللي الارض فعلا موجودة فيها، وده امر مش عشوائي، ده امر مترتب على خلق وتدبير من الله عز وجل للامر ده. لان احنا مثلا زي كوكب الزهرة درجة حرارته عالية جدا والغلاف الجوي بتاعه سميك جدا وبقى فيه احتباس حراري رهيب، او زي الكواكب المتجمدة على اطراف المجموعة الشمسية اللي درجة حرارتها منخفضة وما ينفعش تنشأ فيها حياة وغياب للمية. الحاجة التانية ان نجم الشمس نفسه لازم نجم يكون في مرحلة شبابية، زي ما قلنا في دورة حياة للنجم، والمرحلة الشبابية للنجم هي اللي بتخليه يكون مناسب لنشأة الحياة على الكواكب المحيطة به. والحقيقة ان معدلات التفاوت الإشعاعي في النجم بتاعنا بتاعت الشمس اللي هي بيسموها luminosity variation تعتبر مناسبة جدا وتعتبر منخفضة جدا، وهي نسبة مئوية بتقاس بنسبة مئوية تكاد تكون أقل من الواحد 0.1%، وده مش متوافر في أغلب النجوم اللي درسوها العلماء يعني. حاجة كمان ان النجم لازم يكون نظامه منفرد، ما ينفعش يكون النجم اللي هينشأ على كوكب احد الكواكب المحيطة به حياة يكون نجم ثنائي، وده امر مش شائع في الكون. يعني هم درسوا مثلا النجوم اللي في المجرة بتاعتنا لقوا ان اكتر من 50% منها أنظمة ثنائية للنجم، هو عبارة عن نجمين بيدوروا مع بعض وبيكتسبوا حواليهم مجموعة من الكواكب، بس بتكون قريبة جدا من النجم وبتتأثر بدرجة الحرارة والإشعاعات الصادرة منه. حاجة كمان وجود المياه والغلاف الغازي على الأرض نتج عنه تأثير البيت الزجاجي أو الجرين هاوس إفكت، وده له تأثير مهم جدا على درجة الحرارة. إن ما كانش منضبط بيعمل احتباس حراري وبيبتدي يتكون درجة حرارة عالية جدا في الغلاف الجوي، زي مثلا ما شاهدنا في فينوس أو كوكب الزهرة إن هو درجة حرارته بتوصل 500 درجة مئوية نتيجة اختلال نظام البيت الزجاجي فيه. حاجة كمان إن درجة حرارة النجم نفسها ومعدلات إشعاعه لازم تكون مناسبة، زي مثلا نجم الشعرة ونجم نسر الواقع أو فيجا بيعتبروا نجوم ساخنة جدا، معدلات درجة حرارتها عالية وإشعاعاتها معدلاتها عالية جدا، ما ينفعش يكون في نشأة للحياة على الكواكب المحيطة بها، لأن هي بتأثر على الغلاف الجوي لأي كوكب محيط بها. وعلى الناحية التانية أنواع تانية من النجوم زي القزم الأحمر مثلا برضو ما ينفعش ينشأ عليها حياة، لأن الكواكب اللي بتدور في فلكها بتبقى متأثرة بحاجة اسمها تايدال لوكينج أو الانغلاق المداري. بيبقى النجم مثلا هنا والكوكب بيدور حواليه، ولكن زي القمر بتاعنا بيبقى وجه واحد بس المواجه للنجم، والوجه التاني بيبقى متجمد ما بيبقاش واصله أي درجة حرارة أو إشعاعات. عامل تاني برضو من العوامل القياسية نشأة الحياة
الترتيب المناسب للكواكب في المجموعة الشمسية، احنا عندنا 4 نجوم، 4 كواكب صخرية، وبعديهم 4 كواكب غازية عملاقية بيسموها الجاز جاينتس. الكواكب الجاز جاينتس او العملاق الغازي بتبقى ليها مهمة خطيرة جدا، وهي بتكون بمثابة درع للكوكب الأرض. بتمتص بتاخد جميع القصف النيزكي اللي ممكن يوصل للأرض، وبتأثر على اضطرابات الجاذبية في نطاق الكواكب المجموعة الشمسية. لو العملاق الغازي ده مش موجود، مش هيقدر، مش كانش هينشأ حياة على الأرض بالتالي. احنا اتكلمنا عن الانحراف المداري للشمس في المجرة نفسها، قلنا ان الانحراف المداري هو شكل المدار اللي بياخده النجم في فلكه. برضو الانحراف المداري للكواكب المجموعة الشمسية مستقر جدا، يعني لا هو هايبربوليك او قطع زائد بيؤدي لاضطرابات الجاذبية، ولا هو قطع ناقص برضو بيؤدي لاضطرابات الجاذبية، بل هو يعني يكاد يكون قريب من الشكل الدائري. وبالتالي الاسنترستي او الانحراف المداري كان عنصر مهم جدا في كوكب الارض عشان نشأة الحياة عليه. حاجة كمان، كتلة وحجم كوكب الارض نفسه لازم يكون بالشكل ده، ما يكونش اقل ولا اكتر. لو هو صغير، اصغر من كده الكتله او الحجم، هتبقى التضاريس وعره جدا، والجبال شاهقه جدا، والوديان عميقه جدا، والطبقات التكتونيه ما كانتش هتبقى موجوده، او الصفائح التكتونيه. لو الكوكب كتلته وحجمه اكبر من كده، كان هيبقى فيه طبقه غلاف جوي سميكه جدا، وكانت هتؤدي لاحتباس حراري وترفع درجه الحراره. من العوامل التانية مثلا كتلة القمر نفسه وحجمه، دي حجم مناسب جدا عشان نشأة الحياة على الأرض. والقمر حجمه لو قارناه بالأحجام الأقمار في المجموعة الشمسية، وهي كتير جدا مئات، هنلاقي إن هو أكبر حجما من أي قمر تاني مصاحب لأي كوكب في المجموعة الشمسية. فهو أمر غير اعتيادي، كتلة وحجم القمر بتاعنا مش أمر عشوائي ومش أمر اعتيادي في الكون، لأن أغلب أقمار المجموعة الشمسية صغيرة نسبيا مقارنة بالقمر. احنا عرفنا ان في عصر كان في قصف نيزكي رهيب للأرض، وحصل ان في بداية تكون الأرض ارتطم كوكب من زي حجم المريخ بالكرة الأرضية، وبالتالي انشق عنها كتلة هي القمر بتاعنا اللي احنا شايفينه دلوقتي، وهو ابتدى ينجذب في مجال الجاذبية لكوكب الأرض ويدور في نطاقه. وده نشأ عنه حاجتين مهمين جدا أثرت على نشأة الحياة على الأرض، اللي هو ان محور الميل بتاع الأرض مال بدرجة معينة سمحت له ان هو يكون المجال الكهرومغناطيسي حوالين الأرض. كمان إذا ضفنا لده ان لب الأرض نفسه عبارة عن حديد منصهر، فده عمل مجال كهرومغناطيسي. ونفس الأمر دوران الأرض حوالين نفسها، لو ما كانش الارتطام ده حصل، ما كانش هيحصل دوران للأرض بالشكل ده. بدون الحدث ده كان الوضع هيبقى كارثي على الأرض، وما كانتش هتنشأ حياة على الأرض. كان هيبقى فيه تفاوت كبير قوي في درجة الحرارة، وبالتالي ما كانش هيحصل عملية التمثيل الضوئي للنبات، وما كانش هتنشأ الحياة النباتية، وبالتالي الحياة الحيوانية كانت هتنقرض. حاجة كمان، العامل الثاني من عوامل نشأة الحياة على الأرض وتطورها، عملية الغلاف الجوي. الارتطام العملاق ده اللي حصل ما بين الجرم السماوي والأرض نشأ عنه تكون الغلاف الجوي، وقلل سمك الغلاف الجوي بتاع الأرض، وعوضه بالمية اللي فقدها أثناء الارتطام ده، نتيجة الارتطام ده. وتطورت طبقة الأوزون اللي وفرت حماية من الأشعة الفوق البنفسجية اللي جاية على الأرض من الشمس. وفي نفس الوقت
حصل توازن ما بين النيتروجين وثاني اكسيد الكربون، وده مهم جدا برضو لعملية الحياة على الارض. البرق والصواعق والنتج عنها عملية تثبيت نسب النيتروجين. البراكين وينابيع الماء الحارة في الارض بتساعد على ضبط معدلات مستويات ثاني اكسيد الكربون، عشان تأثير البيت الزجاجي زي ما قلنا ما يحصلش احتباس حراري. هننتقل لعامل آخر، وعامل الزمن المناسب لعملية التطور. بمعنى أن الحياة نشأت عن الأرض من فترة طويلة جدا، مليارات السنين، ولكن أقصى تاريخ لحضارات اكتشفتها الجامعات الأثرية بيترجع مثلا 12,000 سنة، أو رسوم الكهوف اللي بترجع ل 30,000 سنة و 40,000 سنة، زي كهوف فرنسا، كهوف تسيلي في الجزائر. عملية تطور الحياة الكائنات استمرت حوالي 800 مليون سنة. زي ما قلنا في القرآن، ربنا سبحانه وتعالى ذكر انه وقد خلقكم أطوارا. فعملية التطور احنا ما بننبذهاش على الإطلاق زي ما قلنا، لأن الداروينية أخذتها في سكة الإلحاد. لا، هي عملية نظرية مقبولة جدا، نظرية التطور، القرآن أكد عليها. عمر الأرض زي ما قلنا قياسا بظهور حياة الإنسان عليه فترة طويلة جدا، لا يمكن يعني مقارنتها. لو كان الإنسان ظهر في فترة أقدم من كده ما كانتش الحياة هتستمر، بل بالعكس كانت هتنقرض الكائنات الحية. لأن الفترات اللي قبل كده كانت الأرض معرضة فيها لكوارث كتير جدا، البراكين والقصف النيزكي زي ما قلنا. فزمن ظهور الإنسان على الأرض واستقرار الحياة بالشكل اللي احنا شاهدينه النهاردة ده وقت مناسب جدا، ولولا الترتيب ده ما كانش حصل استمرار الحياة على الأرض. الحقيقة النهاردة أجملنا العوامل وفي الجزء الثاني من تطور الحياة على الأرض، وبشكركم لحسن المتابعة، وإن شاء الله نكمل حلقاتنا في غاية الوجود الإنسان في الحياة في الحلقات المقبلة إن شاء الله. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.